السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن احتباس المشيمة. احتباس المشيمة هو تأخر نزول المشيمة بعد الولادة. المفروض المشيمة بتنزل بعد الولادة بساعة أو ساعتين، ولكن لو تأخرت لأكثر من 5 ساعات بيبدأ لونها يتغير من اللون الوردي للون البني، يعني كأنها بتبدأ في التحلل. تمام، وبالتالي فهي مش مشكلة كبيرة، مشكلة بسيطة جدا وحلها سهل، ولكن التأخر في معالجة الأمر ممكن يسبب مشاكل للحيوان. من أهم أسباب التصاق المشيمة ممكن يكون ضعف في عضلات الرحم. عضلات الرحم هي المسؤولة عن الانقباضات اللي بتساعد على خروج المشيمة، فلما يكون في ضعف في عضلات الرحم هنا الانقباض ما بيكونش كافي ان هو يطرد المشيمة، وبالتالي فالمشيمة بتفضل ملتصقة زي ما هي. وممكن في اسباب اخرى زي سوء تغذية الحيوان، نقص بعض الفيتامينات المعينة في عليقة الحيوان، وممكن نتيجة نقص بعض الهرمونات زي هرمون البروجسترون وهرمون الاستروجين. وكمان ممكن يكون بسبب بعض المشاكل في الجهاز التناسلي أو الرحم للنعجة. طب هل المشكلة دي كبيرة؟ هي مشكلة واردة جدا ومشكلة بسيطة خالص، وإن شاء الله حلها يكون بسيط. إيه العلاج؟ العلاج يعني أفضل حاجة هي السنتوسينون أمبول. السنتوسينون في منه تركيزين، تركيز 5 ملي وتركيز 10 ملي. بتعطي أمبول 10 أو أمبولين 5 ملي سنتوسينون أمبول. المادة الفعالة اللي هي الأكسيتوسين، ويساعد على طرد المشيمة بعدها بفترة بسيطة خالص قد لا تتعدى الساعة. تمام، وكمان بيساعد في إضرار اللبن، وبيساعد في تحنين الأم على ابنها، وليه مميزات كتير يعني. الأمبول الثاني اللي ممكن تدي منه أمبول اسمه ميسرجين أمبول. ميسرجين أمبول ده بتاخده السيدات بعد الولادة علشان خاطر يعني يساعد في انقباضات الرحم ويطرد المشيمة، يعني هو ده وظيفته الأساسية. تمام، وبيمنع النزيف كمان بعد الولادة. الميسرجين أمبول بشري طبعا هو، يبقى السنتوسينون أو الأكسيتوسين أو الميسرجين أمبول. ولكن الطريقة الشعبية إن أنت بتربط أي حاجة تقيلة، طوبة تقيلة بتربطها في المشيمة، وطبعا دي اسرع طريقة. حتى لو انت هتدي امبول وانت واقف قدام الحيوان وشفت الحيوان اتأخر ولسه هتشتري الامبول، لا، اربط طوبة تقيلة او حجر تقيل شوية بتربطه في المشيمة وبتبدأ تسيبها. عاوز تدي امبول بعد كده ادي، مش عاوز بتسيب الحيوان. ان شاء الله الحجر ده مع حركة الحيوان بيبدأ الحجر ياخد المشيمة وينزل بيها. طبعا اسف على المنظر، لكن انا حاليا علقت الحجر ده في اعلى المشيمة بحيث ان دي تكون اسهل الطرق لو واحد مثلا بيرعى في مكان بعيد عن صيدليات، او ما عندوش المقدرة انه يوفر السنتوسينون او الميسرجين بسرعة، فده الحل الامثل والاسرع. تمام، وان شاء الله يجيب نتيجة مع اغلب الناس يعني. ولكن ما تحاولش تسحب المشيمة بايديك، لان المشيمة اوقات بتكون لازقة في الرحم بطريقة يعني بصورة قوية، وبالتالي فانت ممكن لو سحبت المشيمة بايديك تعمل مشاكل او تعمل جروح او تعمل نزيف في الرحم. فالطوبة دي يعني ميزتها ان هي مع حركة الحيوان بتبدأ المشيمة تسيب مرة، وفي النهاية ان شاء الله تسقط بسهولة بدون حدوث اي ضرر للحيوان. اسف على المنظر مرة تانية، لكن يعني انا بوضح للناس مش اكتر. فدي ادي الطوبة عاملة ثقل، وادي مقدمة المشيمة. فهي مع الحركة هتلاحظ ان بص في يعني ايه بتطلع وتدخل المشيمة، وان شاء الله تنزل بسرعة ما تتأخرش في النزول ان شاء الله. ودلوقتي الحمد لله المشيمة نزلت. ادي الطوبة اهيت وادي المشيمة، يعني بعدها ما كملتش نص ساعة الحيوان بيتحرك، المشيمة نزلت لوحدها الحمد لله. ده اللي عاوزت اوضحه لحضراتكم النهارده. يا ريت لو الفيديو عجبك تشترك في القناة، ولو مشترك تفعل زر الجرس
وتدعمنا بلايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.